لو بتسمع الفيديو ده دلوقتي يبقى انا في المانيا. الحكايه ابتدت يوم 25 يناير 2020، يوم ما عرفت اني لو اتعلمت الماني ممكن اسافر اكمل دراستي في المانيا. فقررت اسيب كل حاجه في ايدي وافتح اليوتيوب واتعلم الماني، لانك لو ما استغنتش عن الحاجات الصغيره اللي بتعملها في يومك كل يوم هتضطر انك تستغنى عن حلمك في النهايه. وانا ما كانش عندي استعداد استغنى عن حلمي، بس الموضوع كان صعب عليا بالذات في الاول. اول خطوه دي هي اهم واصعب خطوه بالنسبه لك، لو عديتها اعرف انك هتعدي وهتوصل. في مقوله بتقول the first step is always the hardest، في مقولة تانية ألمانية بتقول alle Anfang ist schwer، كل بداية صعبة. ففي خلال المشوار ده كنت حاطط دايما حلمي وهدفي قصاد عيني، لدرجة ان انا كنت كاتب الحاجات اللي انا بحلم بيها على ورق ولازقها قصادي على الحيطة وانا بذاكر. وفي خلال الفترة دي حياتي بدأت تتغير 360 درجة. بدأت اعرف انا جيت الدنيا دي ليه، بدأت اتيقن ان انا ما جيتش الدنيا دي عشان اكل واشرب وانام بس، الهدف اكبر بكتير من كده. بس طبعا لما بتيجي تاخد خطوة جديدة بتقابل احباط تقريبا من كل الناس اللي حواليك، اهلك، صحابك، قرايبك، حتى الناس على السوشيال ميديا. لو جيت سألت، مش معنى كده ان كل دول بيكرهوني، لا، على الاقل اهلي بيحبوني طبعا وعايزين ابقى احسن واحد في الدنيا، بس خوفهم عليا من اني اعمل حاجه جديده كان مشكل عليا ضغط كبير جدا. فالحقيقه انا عامل الفيديو ده لكل واحد احبطني او شافني فاشل في يوم من الايام، لكل واحد قال لي مش هتوصل ولا هتسافر. في النص الاول من الفيديو ده احكي لكم العقبات والحاجات الصعبه اللي حصلت معايا، وفي النص التاني احكي لكم ازاي بتوفيق ربنا ليا قدرت ان انا اعدي المرحله دي. في النص الاول احكي لكم العقبات والحاجات الصعبه. ليه؟ لان اغلب قصص النجاح اللي بنسمعها وبنشوفها اصحابها بس بيحكوا عن الحاجات الحلوه، الفلوس، العربيات، السفر، محدش بيحكي عن الجانب السيء. فاوريدي احنا لما بنيجي ناخد خطوه في حياتنا نبقى نفكر الناس دي كلها نجحت، يعني الطريق كان متسهل لها، فنقابل احنا مطب في التاني في التالت هوب نروح موقفين. تقول لا يا معلم، يبقى انا ربنا مش عايزني اكمل في الطريق ده. مع ان بالعكس انا مؤمن جدا ان لكل حاجه انت عايزها ليها مهر، والمهر ده لازم تدفعه قبل ما تاخدها. وكمان ربنا قال في القرآن في سورة الشرح فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. يعني ربنا نفسه ربط العسر باليسر، ربط انك لازم تقابل الاول المواقف الصعبة وبعد كده ربنا بيسرها عليك وربنا بيديك الجايزة، فلازم تقابل الحاجات الصعبة في الاول. فكمل معايا الفيديو وهتفهم وجهة نظري. في بداية المشوار خالص نزلت البوست ده، كنت انا لسه في اولى ثانوي، فكنت بطلب من الناس انها تشجعني. قلت لهم ان انا لسه في اولى ثانوي وعايز اتعلم الالماني وكده، وحلمي ان انا اخلص البي اينس قبل تانية ثانوي واحاول اسافر المانيا، وادعوا لي وكده. ودعوة 40 غريب مستجابة، والف شكر لاي حد هيدعي لي، والف شكر برضه لاي حد مش هيدعي لي. الحقيقه كان اول كومنت كان من واحده دعتني، والحقيقه عايز اشكرها جدا. تاني كومنت بقى كان لواحد اسمه احمد سراج. احمد سراج ده دخل قال لي، قعد يضحك ويتريق عليا وبعد كده يقول لي تتعلم الماني، قاله يعني قعد يتريق. وبعد كده راح قال لي وبقول لنا بقى عنوانك فين عشان نطلع انا وعيال اختي على المقطم ندعي لك عشان الدعوه ما تجيش عند البقال اللي جنبكم. يعني شويه استظراف كده. ولقيت لك كل الكومنتات بتنتقدني، انا ما اعرفش بينتقدوني ليه. قال لي بعد كورونا ما فيش سفر، واللي قال لي ما فيش اللي انت بتقوله ده، هو اللي يعني لو عايز تسافر مستحيل تسافر في خلال الفتره اللي انت بتقول عليها دي. كفايه بقى يا اخي، انت ما بتحسش؟ يا ريتني ما سالتك. يعني كل الكومنتات كانت سلبيه ما عدا كومنت الست اللي دعت لي والكومنت بتاع مصطفى ده. الصراحه عدت الايام ويعني الموضوع ضايقني بس شويه، وبعد كده قررت ان انا اكمل زي ما انا يعني، فتعلمت ووصلت البي اينس ونزلت البوست ده. البوست ده كان بيقول، كنت كاتب لو سمحت انا طالب تالتة ثانوي في مصر، ذاكرت الماني وخلصت البي اينس، وليا قرايب ليا في المانيا، وانا قدمت على مدرسه ثانوي في المانيا وجالي القبول ودفعت المصاريف، بس معهد جوتا قافل عشان الكورونا ومش عارف اخد شهاده البي اينس، والدراسه بدات في المانيا بقالها مده، فانا مش عارف ازاي ادخل السفاره وايه الاوراق المطلوبه، وهل ممكن ان انا اروح استفسر من السفاره وانا معيش ميعاد ولا لا، واتمنى لو حد عنده معلومه يفيدني بيها، وشكرا. فكان اول كومنت كان من الادمن بتاع الجروب، قال لي بصراحه كلام مش مقنع، اذا كان لسه مواعيد التقديم والقبول ما بتظهرش دلوقتي نهائيا، فمش عارف الصراحه ازاي. قلت له يا باشا والله مش مقتنع، ما تقتنعش، يعني دي حاجه بتاعتك، انا مش هستفاد من وراك حاجه، انا منزل بس اسال سؤال استفسر عن حاجه. فرد عليا بكومنت قال لي ما هو انت ما تعرفنيش فعلا، وادي اعضاء كده، انت لسه داخل على حوارات كتير وما تتعصبش من اولها، وبخصوص سؤالك بقى انت مجرد ما تدخل السفاره لما تفتح ان شاء الله هيدوك رفض. مستحيل مستحيل.
يتحقق، الحلم يتحقق. كان كابوسا، ألف مبروك يا ما صاحبي. حدث كان كابوسا من الكيوبيار. وبحكي لنا بقى قصتها كنجم السنه الجايه لما تكون في المانيا. بيستهزأ طبعا عشان نتعلم منك. قلت له حاضر، هبقى احكي لك قصتي كمان سنه في المانيا ان شاء الله عشان تتعلموا مني زي ما بعمل دلوقتي. ودخلت بقى الناس تزيد في الكومنتات. دخل واحد يقول له سيبه يا محمد يتعلم، الدرس مش ببلاش، انا معرفش درس ايه اللي هيعلمهوني وهو بيدي عليا اترفض السفاره. أنت عبيط؟ هل أنت عبيط؟ والتاني دخل يقول له قدموا له في مدرسه واتقبل. قال ده انا مش لاقي حضانه حمزه ابني من سنتين يا راجل. يعني. مش لاقي ارد عليك الصراحه. وعدت الدنيا. وبعديها كان في واحد بيطلع لايف على نفس الجروب، فلقيته بيطلع لايف وبتاع، كنت لسه معرفوش فقلت يعني ممكن يكون بيفهم. فدخلت كتبت له نفس الكلام اللي انا كتبته في البوست. فالمهم قعد يتريق ويضحك عليا ويقول لك اهو ده بيهبد، هو بيتكلم كده بالظبط، هو ده بيهبد ده معرفش. وقعد بقى يتكلم وبتاع وتعالى طف على قبري لو انت سافرت. حضرتك بتقول ايه؟ يعني حاجات غريبه كده. فاوكي يعني مفيش اي مشكله. يعني لما تعوز تستفسر استفسر من حد بيفهم او حد عنده معلومات، محدش بيضل الناس. بس الجانب الجميل بقى اللي الكومنتس دي على قد ما كانت بتحبطني بس كانت بتديني دافع كبير جدا ان استمر، لان انا كنت ماشي على مبدأ ان لما يسخر احد من حلمك فاعلم انه ليس كبير بما يكفي. فالكومنتس دي كانت بتديني كمان طاقة ايجابية صراحة، ان اوصل للمرحلة اللي اعرف ارد فيها على الناس دي زي ما بعمل دلوقتي. اللي انا عايز اقوله للناس دي اني بجد مش مسامحكم على كل كلمة احباط قلتوها لي، كل كلمة احبطتني او زعلتني في يوم. وعايز اعرف حاجة، يعني الناس دي راحت فين دلوقتي؟ طب حققتوا ايه في حياتكم؟ حققتوا ايه لما كنتوا في سني؟ كنتوا بتتريقوا عليا وتقولوا عليا عيل صغير واحلامي واسعه. طب انا عيل صغير بالنسبه لكم بس انا حاليا الحمد لله عايش في المانيا، معايا 3 لغات، اعرف ناس من حتت كتير جدا في العالم، من معظم الدول في الوطن العربي، اعرف ناس من انجلترا ومن روسيا ومن سويسرا ومن المانيا، اعرف ناس من شرق اسيا، اعرف ناس من حتت كتير جدا. انتوا فين؟ عملتوا ايه لما كنتوا في سني او عملتوا ايه دلوقتي يعني حاليا في سنكم ده؟ وانا واصغر واحد كان بيكلمني فيكو كان الفرق بيني وما بينه 10 سنين. خليك دايما لو انت عندك حلم وهدف والناس بتستهزأ بيك خليك واثق ان رؤيتك غير رؤيتهم وانك هتوصل للي بتحلم بيه. فانا وصلت لمرحله اللي انا كنت بدات اخد الثقه في الالماني، بدات اعرف اتكلم انجليزي كويس، بدات اروح الجيم واتمرن واعمل فورم، وجهزت لبطوله اسكندريه وكنت مخطط ان انا بعدها ادخل بطوله الجمهوريه. كنت عملت فورمه جميله جدا الصراحه وفي وقت قصير جدا. كنت يعني قلت خلاص بقى ده النور بقى اللي في اخر النفق بقى، لما تبقى في نفق ضلمه وتشوف النور وتقول خلاص انا كده هخرج من النفق. بس ساعات النور اللي في اخر النفق ده بيبقى قطر جاي لك عشان يفرمك، لان الوقت بدا يعدي. بقالي 4 شهور مقدم على ميعاد في السفاره ولسه مفيش اي رد. الضغط عمال يزيد عليا، ثالثه ثانوي الناس بادئه من شهر 8 وانا لسه معرفش فيها حاجه. الامتحانات بتقرب في المانيا، كل حاجه عامله عليها ضغط كبير جدا. وجات لي المكالمه يوم 5 يناير 2021 تقول لي اللي انا خلاص مش هينفع اسافر. دي كانت الصدمه بالنسبه لي، يعني اللي هو يعني تخيل كده بقالك شهور بتحضر لحاجه ويجي مكالمه الو يا ميدو يعني خلاص مش هينفع تسافر، انت لسه لغايه دلوقتي ما خدتش ميعاد في السفاره والموضوع بقى صعب. تمام ما استسلمتش ودخلت صليت، وكنت دايما بدعي دعاء في كل مره الدنيا بتقفل معايا. كنت بقول يعني يا رب الحلول اللي اتمنعت من اهل الارض يعني حلها لي انت. الجميل في الموضوع ان ربنا كان بيحلها لي. فجات لي فكره في دماغي ان انا ابعت ايميلات للناس في المانيا وكده واقعد افهمهم الموقف. والمهم بعت لهم والموضوع جاب نتيجه ودخلت السفاره يوم 7/2. دخلت قدمت ورقي في السفاره. الطبيعي اللي الناس بتاخد 30 يوم على بال ما تستلم التأشيرة، بس الموضوع معايا بدأ يطول. عدى شهر، عدى 35 يوم ولقيت السفارة بتتصل عليا بتقول لي ان في ورقة لسه ناقصة محتاجينها من ألمانيا. معنى كده ان كل ده كان ورقي لسه ما اتفتحش اصلا. خلصت الورقة ورحت سلمتها في السفارة وتعدي الأيام والأسابيع والشهور وأنا مفيش أي خبر عن ورقي.
الناس تقدم وتستلم وورقها يوصل كل حاجة، والدنيا مقفلة معايا. عدى شهر 2 وعدى شهر 3 وجي شهر 4 وجالي كورونا. فضلت قاعد في العزل أكتر من شهر ونص. حالتي كل يوم بتسوء عن اليوم اللي قبله، حالتي النفسية وحالتي الصحية. وطبعا ما كنتش بتمرن، فجسمي يقع خالص. بعد ما كنت فورمة وظبطت نفسي كل حاجة بدأت تروح. الوقت بدأ يعدي، شهر 4 خلص وانا حرفيا معرفش كلمة في تالتة ثانوي، والامتحانات عندي في ألمانيا خلاص قربت، يعني كام يوم. الدنيا مقفلة بطريقة غريبة، ما كنتش عارف اعمل ايه. خلص شهر 4 وخفيت من كورونا وبدأت ارجع البيت عادي. بس انا رجعت البيت وانا فضلت قاعد في سريري، ولا باكل ولا بشرب ولا بنام ولا بتحرك، مش قادر اعمل حاجة، ما عندي طاقتي صفر. بس في وسط الدوشة والتفكير ده كله ربنا ما كانش ناسيني، وبعت لي اللي يجدد فيا الروح من اول وجديد. هو ايميل من المانيا بيقول لي اللي هم خلصوا دراسة في ورقي. محمد صلاح والدموع، محمد صلاح، محمد صلاح، يا رب يا رب. وبعدها ب15 يوم استلمت الحمد لله التأشيرة يوم 9/6/2021. الله يا بلاد الله، الله يا بلاد الله، الله يا بلاد الله، الله يا بلاد الله، الله اكبر. وامتحنت الثانوية العامة يوم 2/8. يوم 2/8 بالليل كنت في المطار، والكل اتفاجئ بالستوري دي يوم 3/8. صباح الفل. الكل قال لي مش هتسافر ومش هتعرف تجيب فيزا وتترفض اول ما تدخل السفارة. وللأسف كل كلامكم ده كان غلط، لأني بكلمكم من المطار. هذه الطيارة باينة ولا لأ؟ باينة. عايز يعني أقول لكم رسالة كده على الصبح. أنا كمان كام ساعة بإذن الله بإذن الله كنت داخل الأراضي الألمانية. خلاص بداية الحلم. على قد اللحظة دي ما هي صعبة، إن أنا سبت أهلي وصحابي ودنيتي كلها، بس على قد ما أنا فخور أوي بنفسي إني وصلت للحظة دي بعد ما كل الناس قالت لي مش هتوصل. خليك ورا حلمك وصدق حلمك وعافر، حتى لو كل الظروف والناس قالوا لك مش هتوصل، فخليك واثق إنك هتوصل. صباح الفل. وسافرت بعد ما كل الناس قالت لي مستحيل، مستحيل تتعلم ألماني، مستحيل تتكلم إنجليزي وأنت مدارس حكومي، مستحيل. كلمة مستحيل دي كنت بسمعها كتير أوي. خليك دايما واثق في ربك، وخليك دايما عارف الكلمتين دول، إن ربنا قال أنا عند حسن ظن عبدي بي، فليظن عبدي بي ما يشاء، إن كان خيرا فله وإن كان شرا فله. فاعمل اللي عليك وأحسن الظن بالله وهتوصل، لأن ربنا بيجازي على السعي مش على الذكاء. اللي بيسعى أكتر بيكسب أكتر وبيوصل أسرع. ممكن تخبط على 99 باب ولا واحد فيهم يفتح، والباب 100 يفتح بسهولة جدا، والمفاجأة انك بتلاقي ورا الباب ده متحوش وراه نتيجة كل سعيك الفترة اللي فاتت. فعشان كده بنستغرب لما بنلاقي حد ربنا فتح عليه مرة واحدة، ونقول نبقى مش عارفين ده ازاي، ولا عمل كل ده ازاي، ولا امتى. روح كده اسأله ساعات كم مرة، حاولت قد ايه، ساعتها هتعرف ان مفيش حاجة اسمها حظ. كل حاجة نتيجة سعيك انت وثقتك في ربنا. الفكرة مش انك خططت قد ايه، الفكرة هي انك سعيت قد ايه. في اللحظة دي هتعرف انه مفيش حاجة فعلا اسمها حظ. اوعى تصدق في يوم انك فاشل، انت جواك نسر. اوعى تصدق انك فرخة، انت بالنسبة للناس حلم، وناس تانية هتشوفك يعني لسه بتبدأ حياتك. بالنسبة للناس ناجح، وناس تانية هتشوفك فاشل. بالنسبة للناس انت قدوة، بالنسبة لناس تانية انت ملكش قيمة. بالنسبة للناس انت جدع، وناس تانية هتشوفك متكبر ومغرور وما بتعبرش حد. قيمتك الحقيقية بتيجي من جواك، من نظرتك ورضاك عن نفسك. محدش شاف تعبك ولا انكسارك، محدش شاف دموعك، محدش قومك بعد وقعدت تهد. فاوعى تقتنع انك فاشل، وما تخليش اي حد يدي رأيه في حياتك ولا يقيمك. انت اللي تقيم نفسك، انت اكتر واحد حافظ نفسك. عشان تقدر تكمل حاوط نفسك دايما بناس ناجحة، ناس تشدك لفوق ما تشدكش لتحت، ناس ايجابية مش شايفة الدنيا كلها غامقة وسلبية. اجتهد دايما وعافر، خلي تحدي قوي بينك وبين نفسك. واللي ضحك عليك وشافك فاشل في يوم من الايام انت هتثبت له ان هو اللي كان انسان فاشل. عارف اني طولت عليكم، بس بجد فرحتك وشعورك بالنجاح لحظة الوصول هتنسيك تعب شهور او سنين على حسب الحاجة اللي انت عايز توصل لها. هتنسيك كل حاجة. فبعد الفيديو ده قوم واعمل ذكريات تكمل معاك العمر كله.
لان بجد الحاجه الوحيده اللي ملكنا في الدنيا دي هي ذكرياتنا والحاجات الحلوه اللي احنا عشناها. عشت ذكريات، انا دايما بروح انا للذكريات دي، محدش يقدر ياخدها مني. اهلك، فلوسك، عربياتك، حتى عيالك ممكن يتاخدوا منك، الا اللحظات الحلوه والذكريات اللي انت عشتها. فخلص الفيديو ده وقوم واعمل ذكريات واعمل احلام لنفسك. وزي ما قالت دره die with memorize not dreams. اللي عايز اقوله ان اللي وصلني للمرحله دي هي دعوات امي ليا وثقتي في ربنا انه مش هيسيبني ولا هيكسرني. الفكره هي انك لو عايز حاجه من الدنيا روح وخدها وعافر واطلبها من الدنيا، اوعى تخاف. الخوف هي الصفه الوحيده اللي لو كانت فيك هتجيبك الارض. انت المفروض مهما كان دينك يكون عندك ثقه في ربنا، ثقه فيه ان الخطوه اللي انت هتاخدها في ايد شايلاك، ايد هتشيلك قبل ما تقع، في حد سندك. احنا بنتولد في الحياه دي، بدايتنا مش في ايدينا لكن نهايتك في ايدك. وفي نهايه الفيديو عايز اشكر كل الناس صحاب الفضل عليا بعد ربنا، وهو طبعا دينو اللي واقف جنبي ويساعدني بكل ما يملك وما زال بيساعدني وما زال واقف في ظهري، وخالتي اللي كانت بتكلمني كل يوم بالساعات عشان تعاون عليا، طبعا دعوات امي ليا ودعوات بابا. من غير دعوات ماما وبابا ما كنتش انا وصلت لحاجه. ومصطفى طبعا اخويا وصاحبي اللي عمل عشاني كل حاجه، وكان فعلا بيكلمني كل يوم بالساعات عشان يمشي الدنيا. ووصلنا لفقرة الكوت، والكوت بتاعت النهاردة للأسطورة محمد علي كلاي، وهي بتقول Don't count the days, make the days count. ما تعدش الأيام، اجعل الأيام تستحق العد. نام كل يوم بالليل وانت عملت ولو خطوة صغيرة توصلك لحلمك. وبكده ابقى خلصت الفيديو. أتمنى الفيديو يكون عجبكم، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو الجاي. سلام. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان ما يفوتكش اي حاجه من الفيديوهات الجايه، عشان الفتره الجايه هعمل فلوجات كتير هنا في المانيا، واحكي ازاي سافرت وازاي اتعلمت اللغه بالتفصيل، واحط كل المصادر. واللي عنده اي سؤال يسيبه لي في الكومنتات وانا هتكلم عنه. اتمنى محتوى القناه يعجبكم واتمنى الفيديوهات تعجبكم، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.